دار لكم le concept très simple, le concept تاع هذه الكبار غادي يعرفوها parce que هذا ال concept تاع l'annuaire اللي كان عندنا بكري في الدار، هذاك الكتاب هكا كبير اللي فيه كاع les adresses حوس عليهم ب la loupe. Produit algérien 100%, équipe جزائريه 100%، صنع جزائري 100%. ورانا نخدموا ان شاء الله باش نخدموا وصلي ودليل ان شاء الله prochainement راح يكونوا surtout دليل راح تكون في le marché تاع السعوديه. On aimerait bien نكونوا برا، mais نكونوا من الجزائر خرجنا برا. Donc هذه هي الفكره تاعنا، وعلاش لا باش les jeunes algériens هما اللي يكونوا les leaders في le monde، ما نكونوش ما نجيبوش les produits من برا الجزائر، mais من الجزائر نخرجوا des produits ان شاء الله اليوم. السلام عليكم، معكم حداد بوزيان، في عمري 31 سنه و je suis d'origine de Mascara. انا ال fondateur et ال manager تاع le service وصلي. وصلي l'idée très simple, genre وصلي بدات في معسكر ب une simple idée عندي، ما كانش عندنا service de livraison, donc essayit باش نكري هذاك le système. كان عندنا page Facebook و un seul livreur اللي هو صاحبي كان يدير les commandes. Après, petit à petit, découvrina باللي وصل لي عبسه scalable اللي كاع الناس وكاع l'Algérie، بالك peut-être كاع le monde اللي قد يستفاد منها، على خاطرش الشعار تاعنا كان نوصلوا لك واش تحب وين تحب. حنا في les services تاعنا يعيطوا لنا les clients بغض النظر على واش خصهم، خاصه soit يوصل صوالح، soit يشري خضره من le marché، يجيب دواء من la pharmacie، يجيب ماكله. Donc حنا ناسيرو له الانسان اللي يروح يخدم هذيك الخدمه في بلاصته. Idée très simple اللي بالك لاقت نجاح و surtout في ال période تاع الكورونا. Donc تمشينا بها très bien والحمد لله. دروك راها في la phase d'expansion في des autres ولايا، رانا في الغرب وجايين doucement للوسط وعنابة ان شاء الله très prochainement. Et pour le deuxième projet دليل، دليلكم le concept très simple, le concept تاع هذه الكبار غادي يعرفوها parce que هذا ال concept تاع l'annuaire اللي كان عندنا بكري في الدار، هذاك الكتاب هكا كبير اللي فيه كاع les adresses حوس عليهم ب la loupe. Donc دليلكم c'est bien, on a digitalisé هذاك l'annuaire. كيفاش نكون في ولايه ولا في بلاصه وين ما نعرف حتى واحد وطحت en panne ب l'auto ولا خاصني نروح عند un médecin ولا un bureau d'avocat ولا bureau d'études وما نعرف شكون، الدليل هي اللي تساعدني باش نصيب l'adresse ونصيب le numéro téléphone, très simple. Donc l'utilisation تاعها gratuite هنا في كاع في الجزائر. راه actuellement que في عنابه، بدينا في عنابه وراح prochainement ان شاء الله تتعمم على les autres ولايا. تسهل بزاف دليل على les consommateurs, les utilisateurs تاعنا باش يسيبوا les adresses, les numéros téléphone اللي هم خاصينهم في des différentes niches، وتسهل ثانيك على les partenaires تاعنا, les artisans, soit les bureaux, soit باش يبروبوزو les services تاعهم وباش يكونوا présents في une plateforme, une seule plateforme اللي هي تقربهم للناس باش genre يزيد في الخدمه تاعه، يزيد في les contacts، يزيد يبريزونتي bien les services تاعه. كان تجاوب جد كبير، الناس télécharger l'application تخدم بها، ما كاش des difficultés الحمد لله. Même يوتيليزو les services تاعنا genre بكل اريحيه، ما كانتش صعوبه باش نوصلوا المعلومه. Donc على خاطرش بالك في الخدمه تاعنا كان الجزء الصعب كيفاش نسهلوا وكيفاش نحلوا مشاكل. Donc والحمد لله قدينا نوصلوا مع دليل، مع وصلني قدينا نوصلوا للعفايس اللي كانوا vraiment كانت الناس ما عندهاش référence تاع les adresses في الجزائر. C'est bien دليل ان شاء الله في المستقبل راح تكون référence تاع les adresses تاع العناوين في الجزائر. وصل لي راه من 2019 تخدم، فتنا على ال période تاع كورونا، فتنا على بزاف صوالح. Donc راه عندنا بزاف expérience على خاطر فتنا بزاف صعوبات. صعوبات وين شفتها؟ صعوبات اللي كانت في راسي على خاطرش كنت انا الاول المؤسس، قبل ما نبني l'équipe تاعي كانت صعوبات في راسي. من بعد كي بنينا équipe ولينا une équipe تخدم على les projets، بانوا صعوبات اخرين اللي ما كناش نقارعوا لهم. من بين وهذوك الصعوبات قدينا نافونسو genre à travers des systèmes, des incubateurs, des accélérateurs اللي بالك عاونونا في ال côté تاع ال développement personnel، عاونونا في ال côté تاع ال développement تاع l'équipe تاعنا في la stratégie، genre اسينا نافونسو الحمد لله bien. ال côté تاع les concurrents انا ما نشوفهاش صعوبه، نشوف المنافسه genre تعطيك تحفيز باه تزيد تخدم وتزيد تخدم وتزيد تمد احسن ما عندك. Genre احنا toujours المنافسه شريفه نعدوها دائما نقطه ايجابيه في ال écosystème تاعنا. Donc خاص تكون كاينه منافسه باش حنايا نقدو نزيدو نمدو des services و même المنافسين تاعنا يقدو يزيدو يمدوا ما خير. و toujours نقعدوا في فكره واحده انها المستهلك الجزائري toujours يكون عنده un produit final اللي بالك يستعمله ويكون هذاك le produit هو اللي يقدم له الحاجيه تاعه اليوميه واش يحتاج بكل اريحيه تاعه.